السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بالجميع. دعواتي للجميع بسعادة الدنيا والآخرة، اللهم آمين يا رب العالمين. قطعة من الخشب هنرسم عليها منظر النهاردة، ودي هتكون رحلتنا إن شاء الله. طريق وكوبري، معدية سريعة، وإزاي بنرسم البعد، وإزاي بنتعامل مع الألوان في العناصر القريبة والعناصر البعيدة. الأول بنخطط منظرنا زي ما احنا شايفين، بنحدد المساحات، وبعد كده هنملى مع بعض. تابعوا معايا ولاحظوا. دي الجزئية اللي على اليمين، ومن تحت هندي برضو بنفس اللون وكأنها الأشجار بشكل ضبابي من بعيد باللون السماوي الرصاصي ده، وده بيظهر معانا جدا كأنها أشجار ضبابية من بعيد لما هنرسم العناصر القريبة. نوزع لون السماء هكذا باللون الأبيض وندمج باللون السماوي اللي وضعناه. أما من ناحية الشمال بلون أصفر فيه البرتقالية الخفيفة بيعبر عن الإضاءة من إيه؟ من الشمال هكذا، ثم ندمج الألوان في بعضها هكذا، فكانت الإضاءة باينة جدا وواضحة جدا من ناحية الإيه؟ من ناحية الشمال. هكذا، ونبدأ نرسم أو نضع جسور الظل، الأماكن المظللة اللي واخدة ظل أكبر بنحددها بشكل سريع. طبعا في أعلى ظل هنضعه في الأماكن الأعمق على الإطلاق. تابع معايا وشوف ظلال وأضواء. أما الطرق من أعلى فهتكون واخدة لون مضيء برضو في الحرارة، هندربه مع بعض ونشوفه واحنا بنضع حشو هذه الأماكن التي حددناها والمساحات اللي احنا حددناها إن شاء الله تعالى. وانعكاس الأرض في المية باللون الزيتي الخفيف ده، وهنزود اللون من ناحية الشاطئ بعد ما نضع جسر ظل، وهنقلل اللون في الأطراف، وده اللي هنشوفه إن شاء الله في الخطوات الآتية. نباتات عشوائية على البر من الناحية الشمال والناحية اليمين هكذا، وبعض النباتات البعيدة وبعض الأشياء البعيدة. نقوم بوضع ضربات بالفرشة هكذا، ولكن بألوان فاتحة لو تلاحظ تعبر عن البعد. ده لون الطريق، يعني فيه الحرارة لو تلاحظ، البرتقالية الخفيفة والبنية الخفيفة، لون مضيء، لون فيه حرارة الإضاءة من اليمين ومن الشمال أيضا. وطبعا دي كلها ألوان مبدئية لسه لم نضع لها أي ملامح. بنملى المساحات بألوان مبدئية، وهنضع الملامح بعد قليل إن شاء الله. ولكن الأماكن اللي فيها إضاءة بلون مضيء بنملاها، والأماكن اللي فيها تظليل زي الحرف اليمين ده، المنطقة دي نازلة شوية فخدت ظل شوية وانحدار كده، انحدار الطريق، بتاخد ألوانها أيضا بشكل مبدئي. ولسه طبعا هنضع الملامح، وحتى مساحة المية المضيئة بنملاها باللون السماوي الفاتح هكذا. الجزئية دي من المياه مضيئة ولسه هيبان فيها ظلال الأشجار بشكل رائع، ده اللي هنشوفه مع بعض إن شاء الله بعد قليل. طبعا شاطئين جانبين على النهر أو الترعة
أو المروة الصغير ده خضرة يمين وشمال، وجسور ظل بين المية، بين المياه والأرض اليابس. والأماكن العميقة بنزود فيها الظل زي ما احنا شايفين، بنضع جسور الظل. وفي الأماكن العميقة والأماكن اللي فيها يعني ظل بنحط الفرشة فيها اللون الغامق، وبنضع اللون الغامق في الأماكن المخصصة له اللي هي الأعماق وجسور الظل. حتى في الأجزاء البعيدة دي في بعض جسور الظل اهي بنضعها بشكل برضو سريع. ولسه هناخد من الجسور دي ونبدأ نوزع ألواننا بضربات مناسبة بالفرشة. لاحظوا معايا وتابعوا. طبعا الأماكن العميقة بنزود ظلها زي ما احنا شايفين، فبتبدو كأنها عميقة. هنا بعد الرطوش والضربات بقى المضيئة والأرض وعشوائية الأرض، قضى عليها تراب وحصو وحصى ونباتات جافة وجش بشكل عشوائي. وبنبدأ نضع ظلالنا في بعض الأماكن، بعض الضربات في الأماكن الأخرى تعبر عن عشوائية المكان، حيث النباتات الجافة والحطب وعيدان الأشجار المتكسرة هنا وهناك. هنا الكوبري ليه طبعا بنايات تحت كده شايل الكوبري مع مجسم الكوبري ده اللي بنضعه الآن بهذا الشكل وهذه الصورة. وطبعا انتوا ملاحظين الظل تحت الكوبري، ظل الكوبري في المياه، والجزء المضيء في الناحية التانية من الكوبري باين من تحت الكوبري. وده هيظهر واحدة واحدة واحنا شغالين في ملامح المنظر اللي معانا. بعض الصخور طبعا في هذه الجزئية بتظهر بالضربات اللي احنا شايفينها دي، بانت وظهرت معانا مجرد ما وضعنا لون مضيء شوية. سطح الكوبري من فوق زودناه وسيبنا المجسم فاتح لو تلاحظ، فباين مجسم الكوبري. وزي ما قلنا ظل في المياه من ناحية الشاطئ من بعد جسر الظل بين الشاطئ والمياه، واحنا نازلين بشكل رأسي لتحت بنفتح اللون شوية. طبعا في بعض العناصر بعيدة كده وكأنها يعني جزء محطوط فيه يعني زي جدارية قديمة أو سور من الأخشاب القديمة على جانبي الطريق. وبعض الظلال طبعا هيكون في أشجار على اليمين وعلى الشمال، بنضع ظلال في الأماكن. هنا هتكون شجرة فاحنا بنضع ظلها على الأرض مبدئيا، والظل من جنس لون الأرض، السطح اللي احنا بنظل عليه. طبعا السطح الأرض في اللون البني الفاتح، فوضعنا الظلال ببني غامق زي ما احنا شايفين. وده هيبدو رائع عندما يعني نرسم عند رسم الشجرة في هذا المكان، سيبدو رائع إن شاء الله. بعض الملامح السريعة للأشجار البعيدة دي لسه هنضع سيقانها وجذوعها، ولكن بلون فاتح برضو. لاحظ معايا لون رصاصي فاتح، ونقوم برسم الفروع البعيدة دي. فاللون الفاتح الرصاصي ده بيديك مصداقية في بعد هذه الأشجار. لسه هنضرب عليها بلون فاتح أكتر.
وده هيبان معانا لما هنرسم الأشجار القريبة، هيبان رائع إن شاء الله. حتى الأوراق معمولة بشكل فاتح. وتأمل لما هنرسم الشجرة القريبة، هيكون الجذع فيها غامق شوية ولون قوي شوية، حتى الأوراق هتكون بشكل أقوى شوية. ده لون الجذع القريب، لون مبدئي لجذع الشجرة القريب هكذا. وطبعا اللون ده هنضع عليه باللون أفتح من الناحية الشمال، وبلون أغمق شوية، بني أغمق شوية من الناحية اليمين، فيبدو مجسم بشكل رائع بعد وضع هذه الأضواء وهذه الظلال إن شاء الله. ده اللون الفاتح من الشمال هكذا، دي الإضاءة، والظل هيكون من ناحية الشمال بالبني الأغمق شوية. والآن بندرب لون الأوراق، يعني هتكون يعني الأوراق أقوى أيضا بلون أغمق شوية من الأوراق البعيدة. لاحظ معايا هكذا ضربات باللون الغامق، الزيت الغامق فيه البنية الخفيفة علشان الإضاءة، وسنضع عليه ضربات بلون أفتح في الآخر، فهتبدو الأوراق والأغصان والعمق بين هذه الأغصان. اللون الفاتح هكذا نبدأ نضرب بضربات أعلى، الضربات المبدئية باللون الغامق. الآن بنضع اللون الفاتح، بنزود الأزرق شوية عشان تديك الأخضر في الجزئية اللي تحت المظللة هذه هكذا، أوراق النباتات هكذا. وسريعا انتهت رحلتنا النهاردة، يا رب نكون استفدنا واستمتعنا. وفي الختام دعواتي للجميع بالتوفيق والتيسير وسعادة الدنيا والآخرة، وأخص بالدعاء المتفاعلين والداعمين عرفانا لهم وتقديرا لهم. شكرا للقلوب الكريمة، شكرا للقلوب النبيلة المتفاعلة الناشرة للخير. بارك الله فيكم وجزاكم الله خير الجزاء. يعني لو استفدنا من هذا العمل وهذا المجهود، ما تبخلوش علينا بوضع إعجاب للفيديو كي ينتشر الخير على أيديكم، وعلى أمل اللقاء بكم ومنظر جديد وأجواء جديدة وأفكار جديدة ومعلومات جديدة. يعني لكم مني أطيب المنى
وأسمى الدعوات، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.